لو ما شفتش الجزء اللي فات من حكاية لوفي وخروج زورو عن السيطرة ارجع شوفه الأول. لسه مكملين مع طاقم قبعة القش مغامرتهم في بلاد وانو، المغامرة اللي كل ما الوقت بيمر بتكون أصعب وأصعب، ولكن لا أحد يعلم كيف ستكون الأوضاع مع الرجل الذي سيصبح ملك القراصنة. متنساش لو انت بتتابعني وبتعجبك الفيديوهات تشترك في القناة، لان ده بيكون دعم كبير جدا ليا. نصلي على سيدنا محمد ويلا بينا نشوف حكايتنا. في الجزء اللي فات من حكاية لوفي شفنا لوفي واحداث كتيرة جدا حصلت داخل سجن اودون، وداخل السجن قابل رايزو واحد من الاكازيا التسعة وهو كواماتسو، وبعدها شفنا كينج قال للوفي ان هو لازم ينتصر في قتالات حلبة الصوم، واللي هيقع من على الحلبة ساعتها الطوق اللي حوالين رقبته هيقتله هو وهيو. فعلا بدأت القتالات، ولكن لوفي كان بيتعامل معاها بشكل مختلف، وكان واخد الموضوع على ان هو تدريب ليه، وبيحاول يستخدم الهاكي زي ما رايلي كان استخدمه قبل كده وهزم فيل ضخم من غير ما يلمسه. بس الموضوع مش هيكون سهل. في عاصمة الزهرة كان حصل شيء غير متوقع، تم كشف خطة التحالف وبيتم القبض على كل المتحالفين اللي على رجليهم وشم هلال، وعرفنا ان طاقم تلافلاجر لو انقبض عليه هو كمان، ولو كان قال ان هو هيروح علشان ينقذهم. شفنا تشوبر وأوتاما وكوكو ومومو مع البيج مام، وهم واخدينها لسجن اودن علشان يخلوها تحرر لوفي. زورو في الوقت ده كان في اقليم رينجو، وقابل شخص الظاهر ان هو بيجمع الاسلحه، وقال له زورو انت اللي اخدت سيف شوسي بتاعي، بس الراجل ده قال له ان السيف ده مش بتاعك وانما هو كنز خاص ببلاد وانو ويعود للسياف الاسطوري ريوما. طبعا زورو ما يفرقش معاه كل الكلام ده، وبدا القتال بينه وبين هذا الشخص، واثناء القتال شفنا امراه جايه من بعيد وبتطلب المساعده، وظهر ان هي الايران كومارا ساكي، وكان معاها توكو، وكان في شخص بيطاردهم وهجم عليهم، ولكن زورو بيتصدى ليه، وطلع ان هو هيتوكوري كامازو المجرم المطلوب في بلاد وانو. ودار قتال قوي جدا بين الاتنين. كامازو كان خصم قوي جدا لزورو، واتصاب زورو اصابة قوية، ولكن كامازو عرف ان الامر لم ينتهي بعد، وشفنا زورو بشكل مختلف تماما، وبضربة واحدة هزم زورو كامازو، وبعدها زورو اغمى عليه من شدة الجوع والتعب والدم اللي فقده. نرجع مرة تانية لسجن اودون عند لوفي وهيو، وهم لسه في حلبة الصوم، وبيطلع عندهم اتنين من الجفترز، وبيبدأ لوفي المرة دي باستخدام قدراته على رؤية المستقبل، وبيوجه العجوز هيو علشان يتفادى الضربات. والجفتر التاني كان بيهجم على لوفي بمسدس طلقاته مصنوعة من حجر الكيروسكي، بس لوفي بيتنبأ بكل الضربات وبيتفاداها كلها، وبيضرب لوفي بالهاكي ولكنه برضه بيلمسه، وبيهجم لوفي عليه مرة تانية بس برضه مش بيعرف يهزمه من غير ضرب. والجفتر التاني كان عمال بيهجم على العجوز هيو، وبسرعة لوفي بيروح عليه وبينقذه وبيشيله على ظهره وبيقول له خليك معايا، وبيقف لوفي لوحده قدام الاتنين دول. نروح عند عاصمة الزهرة وبنشوف تجمع كبير من سكان العاصمة أمام إحدى السجون، وبيقول واحد من أتباع أوروتشي كله يتفرج على إيه اللي بيحصل لأي حد بيفكر إن هو يتمرد على الشوجي. وبيقول المساجين للراجل ده إن الهلال المعكوس رمز قديم مش معناه إن إحنا متمردين. بيقول لهم طب والرسمة دي معناها إيه؟ الهلال اللي فيها والرسمة معناه إنكم كنتم عايزين تخونوا الشوجن. وداخل السجن بالفعل بنشوف طاقم ترافلاجار له، وبنعرف إن هم فعلا ما اعترفوش بالخطة، وبيقول بيبو أكيد القائد مش هيشك فيه. لسه لوفي عمال بيواجه الاتنين دول لوحده، وكوين قاعد بياكل وهو فرحان وبيضحك، والاتنين الجفترز بيتحدوا مع بعض وبيبداوا يهجموا على لوفي بهجمات سريعه جدا، بس لوفي بيضربهم وبيرميهم بعيد عن بعض، وبيقول ما كانش ده اللي انا عاوزه. بيقول له هيو انت ضربتهم بقوه، ايه اللي انت محتاجه تاني؟ بيساله انت ليه كل ما بتضرب حد بتقول ان ده مش هو اللي انت عاوزه؟ بيقول له لوفي ان هو محتاج يبقى اقوى وعايز يهزمهم من غير ما يلمسهم، وبالطريقه دي هيقدر يسيب جسد قيده الصلب. بنسيب لوفي دلوقتي وبنرجع مره تانية عند اقليم رينجو، وزورو اللي كان اغمى عليه بيفتح عينيه وبيقوم بسرعه، وبيلاقي توكو وكومارا ساكي معاه في البيت، وكومارا ساكي بتقول له ما تقومش دلوقتي علشان جرحك، وبتقول له كومارا ساكي شكرا على انقاذ حياتنا واسف على الجرح اللي انا كنت السبب فيه. بيقول لها ان الجرح ده مش بسببكم انتم، انا لازم ابقى اقوى من كده، وبيقوم وبيقول ان هو لازم يروح يسترجع سيف شوسي بتاعه، بس كومارا ساكي بتقول له مش هينفع ترحل وانت بالشكل ده. تقول له توكو خليك معانا، وبيقعد زورو ياكل، وبتحكي له كومارا ساكي عن جمع الاسلحه اللي كان بيقاتله، وبتقول ان هو اسمه اويو كومارو، وبتقول له كومارا ساكي محدش عارف عنه حاجه، بس كل اللي يعرفوه عنه ان هو لو حد عدى من الجسر ومعاه سلاح بيهزمه وبياخد منه السلاح بتاعه. وبتقول كومارا ساكي لزورو انت مش من بلاد وانو بس مش باين عليك انك شخص سيء. بتقول له كومارا ساكي انا هقول لك على سر بس لازم تحفظه. بتقول له ان هي عايزه تعثر على اخوها الاكبر، افترقوا عن بعض من 20 سنه، وبتقول ان ممكن يكون موجود دلوقتي في بلاد وانو، وبتقول له ان اسم اخوها هو مومونوسكي، وبتقول ان هي اخته الصغرى هيوري. تفاجأ زورو بيقول لها مومو يبقى اخوكي. بتفرح كومارا ساكي وبتقول له انت عارف مومو، وبتقول ان الايام دي كل الناس بتتحدث عن عودة عشيرة كوزوكي. بتقول له كومارا ساكي بس اوعى تكون عدو لينا. بيقول لها زورو ما تخافيش انا عارف مومو وانا حليف ليكم. طمن كومارا ساكي ان اخوها بخير، وبتساله عن كيرمون وكانجيرو ورايزو واوكيكو والبقيه. المهم بيفضلوا يتكلموا شويه عن كل حاجه، وبعدها بيسالها زورو اذا كان عادي توكو تسمع كل ده. قول له ما تخافش توكو عارفه كل حاجه، هي واحده من القلائل اللي عارفين حقيقه كومارا ساكي. وبتقول كومارا ساكي ان روح توكو الجميله والمبهجه هي اللي ساعدتها طوال الوقت. تقول كومورا ساكي او اللي هي بقى عرفنا ان هي هيوري ان هي عمرها ما نسيت اللي حصل قبل 20 سنه وسط النيران المشتعله. شافت اخوها والبقيه اختفوا قدامها، وفي نفس اليوم فقدت امها وابوها.
وبيسألها زورو ليه ما انتقلتيش معاهم بالزمن. بتقوله علشان لو حصل حاجة لمومو افضل انا موجودة ويفضل نسل عشيرة كوزوكي مستمر. بتقوله بس واحد من اتباع والدها وهو كواماتسو كان موجود معاها دايما، وفي اليوم اللي احترق فيه القصر خدها منه وهرب بعيد. بعدها حاول كواماتسو يخليها مبسوطة وفرحانة بكل الطرق، بس هيوري كانت بتتألم كل الوقت وبتقول ان كواماتسو كان بيأكلها الاكل كله ومش بياكل اي حاجة، وهي افترقت عنه من 13 سنة. بس بتقول ان هي فاكرة ان كواماتسو قوي جدا، وبتقول هيوري ان كده خلاص كله هيستعد للقتال والاكازيا 9 هيرجعوا. بيقول زورو ان اللي عارفهم لحد دلوقتي هو كينومون وكانجيرو ورايزو واوكيكو وانوراشي ونيكو ماموشي، يعني لسه في 3 مش عارفين فين مكانهم. تقول هيوري واحد من ال3 دول هو كواماتسو اللي قالت عليه، والاتنين التانيين هما دانجيرو واشورا دوجي، وهم دول كلهم الاكازيا ال9. تقول ال3 اللي فاضلين مش عارفه اماكنهم فين لحد دلوقتي واذا كانوا بخير ولا لا، بس المنشور اللي بيتوزع في العاصمه بيقول ان هم اكيد هيظهروا. لسه عند لوفي بيحاول يستخدم القوة الجديدة اللي هو عايزها، وبيقول ان رايلي عملها قبل كده واللي كان في الارخبيل شابوند استخدم عليه نفس القوة، وبيقول ازاي الهاكي بتاعي مختلف عن الهاكي بتاعهم. بيقول له هيو ان هو يعتقد ان الهاكي اسم غريب على بلاد وانو، وبيقول للوفي ان في بلاد وانو في اسم للقوة اللي بتغطي كامل الجسد. واثناء الكلام بيقوم الاتنين الجفترز بيقفوا مرة تانية، بس المرة دي هيو هو اللي بيقف قدامهم وبيقول للوفي شاهدني وانا بستخدم المهارة اللي بقالي سنين بخليها اقوى واقوى. بيهجم هيو على الجفترز وبيطلب من لوفي يعرفه الجفترز هيعمل ايه، وفعلا بيتنبأ لوفي بالمستقبل ويقول لهيو ان هو هيضربك من ناحيه اليمين. بيتفادى هيو الضربه وبعدها بيستخدم هاكي، بس المره دي هاكي شكله مختلف تماما، وبيهزم هيو الجفترز بضربه واحده من غير ما يلمسه. وكبيره للياكوزا السابقه الزهره هيو جور، وبيقول للوفي لو هي دي القوه اللي انت عايزها فانا ممكن اساعدك تحصل عليها. لوفي مصدوم ومش مصدق وبيقول هو ده بالظبط اللي انا عاوزه. بيغضب الجفترز التاني وبيبدا بالهجوم عليهم، ولوفي بياخد هيو على ظهره وبيتفادى كل ضرباته، وبيقول له هيو ان القوه دي ليست تسمى بالهاكي في بلاد وانو وانما تسمى بالريو. بيقول له هيو ان الهاكي بيتدفق في جسدك لازم تشعر بيه، وبالفعل لوفي بيهجم على الجفترز بس بيضربه ضربه بهاكي تصلب عادي. وبيقول له هيو ما تضغطش على نفسك، خلي الهاكي هو اللي يتدفق الى قبضتك. بيرجع لوفي يقف تاني وبيقول يلا تعالوا كلكم. وبنشوف ان كوين بدأ يغضب لأول مرة وبيقول اهزموا قبعة القش. وبنروح بعدها عند البيج مامي واللي عمالة تقول لسه ان هي جعانة، وبتسأل اوكيكو هنوصل امتى، وبتقول لها اوكيكو خلاص احنا داخلين على اقليم اودون. نرجع مرة تانية لبلدة إبيس، وبيقول ياسو ان كل دلوقتي فهم الغرض من الملصق ده، طائران مشتعلان ووسطهم هلال القمر، يعني الهجوم هيكون ليلة مهرجان النار، والشكل اللي تحت ده معناه ان مكان اللقاء هيكون ميناء هابو. بيقول ياسو ان كينومون فكر في كل حاجه، وبتتفاجئ شينوبو ان هو عارف كينومون كمان، وبيقول ياسو بس دلوقتي الخطه اتدمرت بعد ما اوروتشي عارف كل حاجه والحلفاء دلوقتي بقوا مسجونين. بيقول ياسو بس لسه في حلفاء زي ما عندهمش وشم هلال، وبيقول لهم احنا هنقاتل معاكم بكل قوتنا. وبعدها بيقول بعد اذنكم لازم ارحل دلوقتي لان في شيء مهم هعمله. سانجي بيسال شينوبو وكانجيرو مين الراجل ده، وبيقولوا له ان هم مش عارفين عنه اي حاجه، وسانجي بيقول لهم يعني كل الكلام ده مع شخص مش عارفين هو تابع لمين. بيقول كانجيرو ان هو احتمال يكون شخص عارفه من الماضي. وبنشوف ياسو وهو ماشي في بلدة إبيسو وبيسأل كل شخص محتاج أي مساعدة ولا لأ، وبيساعد الفقراء والمحتاجين وبيسيب لهم بعض الأكل والأموال، وحرفيا كل البلدة بتحب ياسو. يقول تشوبر ياسو شكله بيكسب مال كتير، بتقول لهم واحدة من القرية في الحقيقة لأ، شغل ياسو مش بيدخله فلوس كتير، وإنما بنته الصغيرة اسمها توكو كانت اتباعت في العاصمة ودلوقتي شغالة هناك وبتبعت معظم الأموال لوالدها. فعلا بيفتكر يوسو بالفتاة الصغيرة اللي اسمها توكو اللي كانوا شافوها قبل كده، وبتقول السيدة العجوز إن ياسو بيمنح الطعام والمال كل يوم لغير القادرين. نرجع مرة تانية نشوف لوفي اللي لسه عمال يضرب في الجنود بس متضايق وغاضب، وبيقول مش هو ده اللي انا عايزه. وهيو كان تعب معاه من اول نص ساعة تدريب، وبيقول له يا ابني الهاكي مش بيتدفق في قبضة غاضبة، لازم تكون هادي في استخدام الريو. المهم بيكملوا بعدها قتالات لحد ما الليل بيجي، وبيغضب لوفي وبيقول خليني اقاتل اكتر. اسأله هيو هو انت ليه عايز تقاتل قايدو وليه قتلته اصلا في كوري رغم انك عارف مدى قوته. بيبص لوفي حواليه وبيلاقي عدد كبير من الجنود وبيخليهم يفقدوا الوعي بالهاكي الملكي. بعدها بيتكلم مع هيو بيقول له تعرف الاباطره الاربعه او اليونكو، وبيقول له هيو لا، وبيقول له لوفي ان اقوى 4 قراصنه في العالم بيعرفوا باسم اليونكو وكايدو واحد منهم، وبيقول له لوفي وانا هكون ملك القراصنه القادم وعشان كده لازم اهزمه. بيقول له هيو ملك القراصنه زي جولد روجر، وبنعرف من هيو ان جولد روجر كان جه قبل كده لبلاد وانو. بيقول لوفي ان ده نفس الكلام اللي قاله كينومون، وبيتفاجئ هيو من اسم كينومون وبيقول للوفي عارف الاسم ده ازاي. اثناء الكلام ده بيظهر كاريبو ومعاه رايزو، والظاهر ان رايزو حرر كاريبو من السلاسل بتاعته، وبيعرف رايزو هيو بيحكي له كل حاجه حصل. وبيقول كاريبو للوفي اسف على اللي عملته قبل كده، ارجوك خدني معاك لما تهرب من هنا. وبيقول لوفي خلاص ماشي. وهيو كان لسه بيحاول يستوعب كل المعلومات دي، وبيقول ان هو عاش 20 سنه على هذا الامل وكان متمسك بالحياه في انتظار هذا اليوم، وبيسقط على ركبتيه وبيقول ان هو سعيد ان هو عاش. بيقول للوفي ورايزو ان هو هيساعدهم بكل مقدرته، وبيفرح رايزو وبيقول له مفيش شخص اعظم منك ممكن ينضم لينا.
يقول له هيو ان سجن اودون فيه 4 مواقع حفر تانية غير اللي هم فيه دلوقتي، وفي عشرات الالاف من السجناء الابرياء محدش فيهم سرق او عمل اي جريمه، وانما اتحبسوا بتهمه الخيانه ضد الشجن اوروتشي. والغضب هنا بيكبر يوم بعد يوم، وزعماء الياكوزا السابقين كلهم موجودين هنا، وهيكونوا اكيد مستعدين للقتال من اجل عشيره كوزوكا. بيقول رايزو ان هو شاف كواماتسو وهيحرره، وبيقول لوفي خلاص كده احنا وضعنا الخطه هنحرر كل اللي موجودين في سجن اودون، وبيقول ان هو جعان دلوقتي ومحتاج اكل، وبيقول له كاريبو بس كده ده انت تؤمر، وبيظهر ان هو كان جايب معاه مخزون الاكل بتاع سجن اودون، وبيبداوا كلهم بالاكل. بيج مامي كانت لسه في طريقها للسجن وخلاص هتموت من الجوع، وبنشوف ان هم خلاص دخلوا لاقليم اودون، والبيج مامي عماله تفكر في الطعام، ولوفي كان عمال ياكل كل الاكل. شوف في الوقت ده في العاصمة كان تم الإمساك بإحدى اللصوص، وبيظهر إن هو ياسو، وبيتاخد وبيتعذب تعذيب شديد جدا، وبيقول لهم أنا هو اللص إيشوميتسو كوزي اللي كان بيسرق المال من العاصمة. بس الراجل اللي بيعذبه بيقول له لو أنت فعلا اللص ده ليه ظهرت في منتصف الليل مش الفجر؟ مش بيرد ياسو عليه، وبيكتفي بالضحك على كلامه، والتاني بيغضب وبينزل فيه ضرب، وأثناء الضرب بيجي واحد من أتباع أوروتشي وبيقول لي ياسو أنا عرفت أنت مين بالضبط. في العاصمة كانت انتشرت الأخبار عن القبض على اللص المشهور، وبنشوف الراجل اللي قال لياسو إن هو عارف هويته الحقيقية بيروح عند الشجن اللي بنشوف إن هو لسه غاضب، وبيقول له الراجل اللي اسمه ياسو أو اللص المشهور إيشوميتسو كوزو طلع موضوع أكبر من كده، وبيقول له حاجة بتخلي الشجن ينصدم، وبيقول إزاي الشخص ده لسه عايش، والشجن بيتخض وبيظهر إن ليه ماضي مع ياسو، وبيقول اللي قدامه اعدموا هذا الشخص فورا، والإعدام هيكون علني أمام كل سكان العاصمة. وبيظهر كويشيرو بعدها وبيقول له ما تخافش تم الاعداد للامر بالفعل، والنهارده هتكون جنازه كوموراساكي في العاصمه وهيكون في حشد كبير من السكان. يقول الشجن اوروتشي ان هو عايز عرب علشان يروح يحضر بنفسه عمليه الاعدام. بنرجع تاني لسجن اودون والنهار كان طلع هناك، وبنشوف كوين اللي حزين بعد ما سمع اخبار عن موت كوموراساكي، وبنشوف بعدها لوفي وهيو اللي كانوا عمالين ياكلوا طول الليل. الجنود بيتكلموا ان مخزون الطعام الخاص بكوين خلص، وبيقول لوفي يلا بسرعه انا جاهز للقتال، وكوين كان غاضب وزعلان وبيقول دلوقتي مفيش قتالات خالص، وبيطلب من الجنود يشغلوا حلزون البث من العاصمه علشان يعرف الحقيقه. بنسيب سجن اودون وبنروح لجبل اتاما ياما، وبنشوف ان في قتال قوي جدا هناك، واشورا دوجي بيقول ازاي جنود كايدو يهجموا عليا، وبيظهر الهيدلاينر هولدم وبيقول له لاشورا دوجي دي نهايتك، يقول له هدفعك تمن سرقه الطعام والاسلحه بتاعتي. وطبعا اشورا دوجي ما سرقش اي حاجه، دي كانت كاروتو واندا اللي سرقوا وسابوا رساله ان لصوص اتاما ياما هم اللي عملوا كده. ودلوقتي هولدم غاضب وبيهجم على جبل اتاما ياما بالسكان اللي فيه، وبيبدا القتال بينه وبين اشورا دوجي، وواندا وكاروت قاعدين بيتفرجوا من بعيد. بيقول هولدم لاشورا دوجي ما تمثلش دور البريء، انت اللي عملت كده، وكمان واحد من اتباعك هجم عليا في بلده باكورا، هو قصده على لوفي لما هزم. شورا دوجي مش عارف هولدم بيتكلم عن ايه اصلا، وبيستمر القتال القوي بين الاتنين، وبيقول هولدم ان هو هيحرق جبل اتاما ياما كله، وبالفعل بيشعل النيران في كل مكان امام اعين اشورا دوجي، منزله بيتحرق، وبيقول لرجالته يلا كله ينسحب من هنا، وبالفعل بيهربوا من النيران الكتيره اللي حواليهم، وبيقول هولدم هي دي نهايه لصوص اتاما ياما. يقول اشورا دوجي لرجالته يلا بينا نروح على بلده باكورا، بيقولوا له جيش كايدو هيجي ورانا هناك، بيقول لهم خليهم يجوا وانا هزمهم كلهم. وكاروتو واندا مصدومين وبيقولوا مش ده اللي كنا احنا عايزينه، وبالفعل بيروحوا عند اشورا دوجي وكينومون وبيعرفوهم اللي حصل، وبيقول كينومون ان مفيش حاجه في ايدينا نعملها دلوقتي، وبيقول ان هم هيروحوا هم كمان لبلده باكورا علشان يقفوا مع اشورا دوجي، بالاضافه لان هم محتاجينه برضه. نرجع مرة تانية لإقليم رينجو، وبروك كان راجع علشان يقابل نامي والبقية، بس بيلاقيهم رحلوا، والموجودين هم زورو وهيوري وتوكو. بيقول بروك ان العاصمة دلوقتي في فوضى كبيرة بسبب جنازة الأويران كوموراساكي، وكمان القبض على اللص المشهور إيشوميتسو كوزي اللي كان بيسرق المال من العاصمة وبيوزعه على الفقراء، وبيطلع الورقة اللي فيها الخبر وبيقول ان الإعدام هيكون في العاصمة النهاردة، وبيقول بروك ان اللص ده كان مشهور في بلدة إيبيسو، وتوكو وزورو بيتخضوا وبيسألوا زورو على اسمه، وبيقول له اعتقد ان اسمه تونياسو. وبتتصدم لما بتسمع اسم والدها وكمان الاعدام بتاعه هيكون النهارده، وبتطلع تجري بسرعه للخارج، وبتقول كوموراساكي لزورو شكرا على مساعدتك، وبترحل هي كمان وراها، بس زورو بياخد السيفين بتوعه وبيقول لها كده هتبقوا في خطر، وبيجري وراهم هو كمان. توكو الدموع في عيونها ولكنها لسه الضحكة على وجهها، وعمالة تنده على ياسو وبتقول أبي. وعند السجن بنشوف ياسو بيقولوا له جه ميعاد الإعدام وبياخدوه علشان ينعدم، وتوكو لسه عمالة بتجري، بس زورو بيقول لها رايحة على فين، حياتك كده هتبقى في خطر، بتقول لهم سيبوني ياسو ده يبقى والدي. وياسو كان خرج للنور وبيضحك وبيقول النهارده هيكون يوم جميل في عاصمة الزهرة، وفي نفس الوقت الكل حزين على موت الأويران كوموراساكي في العاصمة. وأوروتشي كان في طريقه لحضور الإعدام وبيتربط ياسو على العمود وبيرفعوه لفوق، وأفراد الطاقم اللي كانوا في بلدة إيبيسو كانوا رايحين يشوفوا الأخبار اللي سمعوا عنها، وفعلا بيلاقوا كل أهل القرية واقفين بيضحكوا قدام صورة ياسو، وبيسألهم فرانكي إيه اللي عمالين تضحكوا عليه.
تقول شينوبو مش ده المهم دلوقتي، وكان جيرو بيقول انا افتكرت مين هو ياسو. وكينومون واونوراشي كانوا وصلوا لبلدة باكورا وشافوا صورة ياسو على احدى الشاشات، والاتنين اتصدموا وبيقولوا ان هما ما كانوش يعرفوا ان هو لسه عايش. وهيو بيقول انا عارفه كويس، بيقول ان ده كان واحد من دايمو بلاد وانو من 20 سنة، ومن الناس اللي خدموا عشيرة كوزوكي وكان دايما موجود مع كوزوكو اودين. وبيقول كان جيرو ان الشخص ده اسمه الحقيقي هو شيموتوسكي. وبتقول شينوبو ان ياسو كان الدايمو بتاع اقليم هاكوماي، بتقول ان هو كان في الماضي كان شخص صارم جدا ومحدش شافه بيضحك قبل كده، لكن هذه المرة بنشوف ياسو عمال يضحك وبيقول محدش نسيني، وبيقول ان هو في قمة سعادته. وفعلا في الماضي بنشوف دايميو هاكوماي شيموتوسكي وهو بيقول ان هاكوماي هي الاقليم الوحيد اللي فيه ميناء شرعي لبلاد وانو، ممكن صديق او عدو يخش منه، وعشان كده لازم نعمل جيش قوي. كان جالس بيتكلم مع كوزوكو اودين وبيسأله هتفضل موجود في منزل لحد امتى، وانت المفروض ابن الشوجن. بيقول له اودين انا انطردت من القصر، والناس بتقول ان اودين لن يكون الوريث للشوجن. وبيقول له اودين الناس عايزاك انت تكون الشوجن، بس ياسو بيضربه بيقول له ايه اللي انت بتقوله ده، انت الخليفة الشرعي لعشيرة كوزوكي، والشوجن والدك طردك علشان هو بيحبك وعايزك تلتزم في حياتك. بيقول له اودين بس انا عايز اروح للبحر، وبيقول ان هو مش عارف ليه بلاد وانو محرمه شيء زي ده. بيضربه ياسو وبيقول له بطل احلام دلوقتي، لما تبقى محارب قوي بقى فكر في احلامك. وياسو دلوقتي او شيموتوسكي بيفتكر الكلام ده وعمال يضحك بصوت عالي، وسكان العاصمه كلهم بقوا شايفينه والحزن باين عليهم كلهم. وبيقول لهم ياسو خلاص محدش يحزن دلوقتي. يقول ان هو عايز يعتذر عن امرين الاول، وبعدها يقول شيء مهم للاحمق اللي اسمه اوروتشي، وبيقول بعدها تقبل موتي. لسه توكو طالعه تجري والدموع في عيونها، وبيقول ياسو ان هو مش اللص ايشوموتسو كوزي، وانما قال كده علشان يجذب الانتباه ليه هو، لان هو كده كده ميت. شوف في الوقت ده اخبار ان كل سكان بلدة ايبيسو داخلين لعاصمة الزهرة، وباسل هاوكنز بيقول شكله شخص ذو قومة كبيرة فعلا. بالفعل بنشوف ان كل سكان بلدة ايبيسو داخلين لعاصمة الزهرة، وبيقولوا لا تموت يا ياسو، لو مت مين هيساعدنا بعدك. وبيقف قدامهم حرس الشوجن، ولكن يوسف وباقي الطاقم بيساعدوهم. عندي ياسو لسه عمال بيضحك وبيقول الشوجن غبي هو واتباعه، وبيقول لكل سكان العاصمة انظروا الى شكل بلاد وانو الجميلة، لاجيال تم تطوير وبناء هذه البلاد على يد عشيرة كوزوكي. بيقول ان الشوجن الحالي لم يفعل اي شيء، بيقول ان كوروزومي اوروتشي هو اللي دمر الغابات وحرق القرى ولوث النهر، وبيقول ان هو مجرد مرض في بلاد وانو. واوروتشي كان سامع كل ده، والجميع عمال يبكي على ياسو. وتوكو هي كمان لسه بتنده على والدها. اشورا دوجي كان راح لبلدة باكورا علشان يقتل هولدم وينتقم منه على اللي عمله، بس بيشوف ياسو على الشاشة، وياسو بيقول في شيء تاني عايز اعتذر منه، وهو بخصوص المنشور اللي موجود في العاصمة الايام دي. بيقول ان فات 20 سنة على اختفاء اسم كوزوكي، ودلوقتي خلاص مش هقدر اجمع الجنود من اجل القتال، علشان كده عملت المنشورات دي. والرمز ده لا يعني اي شيء، والهلال فعلا كان رمز منتشر من زمان، وكل ده كان مجرد خدعة. قول ياسو ان من 20 سنة مات كوزوكو اودين، وبعدها طلب اوروتشي من الدايمو اللي كانوا موجودين في بلاد وان، وهو كان واحد منهم، ان هم يخدموا عشيرة الكوروزمي، بس كلهم رفضوا. بيقول ياسو ان اوروتشي يدين بالكثير لكوزوكو اودين، وكوزوكو اودين اللي كان بيساعد اوروتشي دايما، بس اوروتشي غدر بيه واستولى على لقب الشوجن بالحيلة والمكر. بيقول ان هو ما كانش يتمنى يعيش بعدها، بس عاش وكان مختفي في بلدة ايبيسو، بس هو قرر ان هو هيموت موتة مش عادية، عشان كده عمل كل الخطة دي. وزي ما قال الموضوع كله كان مقلب. وبيقول ان اوروتشي كان جبان زي ما هو توقع، سجن الناس الابرياء بسبب خوفه، واوروتشي كان خلاص وصل. وبيقول لياسو انا هقتلك، وبيسأله اوروتشي عندك كلمات اخيرة؟ بيقول له ياسو خلينا افتكر، عايزني اقول لك ايه اللعنة اللي موجودة في قلبك ولا لا؟ بيقول له انه راجل جبان وغبي زيك عمره ما هيكون شخص عظيم. عندي كينومون واونوراشي كانوا قبل اشورا دوجي في بلدة باكورا، بيسأل اشورا دوجي كينومون عن الكلام اللي قاله ياسو اذا كان هو بجد ولا لا. يقول كينومون ان احنا فعلا حطينا خطة بس اتكشفت، وافتكرنا ان كل شيء انتهى، ودلوقتي ياسو بيحاول ينقذ الموقف لوحده ويخدع الشوجن والجميع، ويعرفهم ان دي كانت مجرد خدعة ومفيش اي خطة. ياسو كان بيقول جواه ان هي دي نهايتي، وبيقول الباقي عليكم يا محاربي الاكازيا. بيقول لهم الخطة اتجهزت من جديد، وهو عمل تغيير في الرسمة وغير مكان اللقاء. بيقول ان هو ده اللي ممكن يعمله بحالته دي. وبالفعل ياسو قرر يضحي بنفسه علشان يرجع خطة التحالف من جديد، وبيوجه كل الجنود البنادق ناحية ياسو، وياسو عمال يرقص ويغني، وبيتضرب بالنار من كل الجنود، عشرات الطلقات في جسد ياسو، والكل بيبكي على وداع الدايميو الأخير الذي خدم عشيرة كوزوكي. توكو كانت وصلت وشافت ياسو وهو بيتضرب بالنار، وياسو بيشوفها وهو بيغمض عينيه وبيفتكر ذكرياته معاها، وبيقول لها سامحيني يا توكو. وبيموت ياسو امام عيون الجميع، وكل اهل بلدة ايبيسو كانوا شافوا ياسو، وتوكو شايفة والدها غارق في الدماء، واوروتشي فرحان وعمال بيضحك.
كل سكان بلدة إبيسو كانوا وصلوا عند ياسو والدموع في عيونهم، ولكنهم برضو بيضحكوا. ضحكات بصوت عالي، وتوكو هي كمان بتضحك، والكل بيضحك بطريقة مش طبيعية. ما هذا الذي نراه؟ زورو بيقول ايه اللي بيحصل هنا؟ في واحد مات قدامنا، ايه المضحك في كده؟ وتوكو بتضحك وبتقول والدي قد مات. بيغضب زورو بيروح عليها، بس كومورا ساكي بتوقفه وبتقول له كلهم بيعيطوا مش بيضحكوا. الضحكة اللي على وشهم مش بتروح ابدا غصب عنهم، مهما بيتألموا ويحسوا بالحزن هيفضلوا يضحكوا برضه، لان هم مش بيعرفوا يظهروا اي تعابير تانية. كل التعابير اتسلبت منهم ما عدا الضحك، وده بسبب اللي احضره الشوجن وكايدو للبلاد. بتقول ان كل ده بسبب فواكه سمايل، تضحية كبيرة عملها ياسو من أجل ساموراي عشيرة كوزوكي، وصدمة كبيرة من ردود الأفعال على موت ياسو. إزاي فواكه السمايل هي السبب في هذا الضحك؟ ده اللي هنعرفه إن شاء الله في الأجزاء القادمة. لو وصلت لحد هنا فأنا أحب أشكرك من كل قلبي، وأتمنى الفيديو يكون عجبكم، وأشوفكم الفيديو اللي جاي، وسلام.